أريد أروي فد قصة يرويها الشيخ محسن قراءتي، المرجع الإيراني الكبير والأخلاقي. يقول: أنا ولدت يتيم، جيت بعد وفاة أبويا ب6 أشهر، ب6 سنوات بديت أقرأ وأكتب، بديت أروح للقبر، أكو على يافطة القبر أبويا كاتب: اذكروني عند كل عزاء للحسين، اذكروني عند كل عزاء للحسين. قلت أنا أعرف أبوي حسيني وكان تاجر، بس هو فعلا كان حسيني لو بس حكي؟ يقول: أنا أتكلم ويا نفسي. بعمر ال20 سنة واحد لاقاني في مكان ما، قال لي: أنت ابن الشيخ عباس قراءتي؟ قال له: إيه. يقول: حضني وظل يبكي، أنا ما أعرفه. قلت له: عمو شو القصة؟ قال له: شوف، أبوك مسوي وياي موقف ما أنساه طول عمري. يقول: أنا كنت فقير وخطبت امرأة، هاي البنت هم يتيمة، فراحت انه بدنا نتسوق الذهب، ابوك كان عنده محل مال تجارة ذهب. فاجيت شاورت الوالدة، قلت له: حجي الله يخليك يستر علي، اني امكانيتي ضعيفة، فشوف لي ارخص سيت مال ذهب وما اريد اخجل قبال خطيبتي. يقول: سكت ما حكيش. لكن من سوء حظي، يقول، اجت خطيبتي هي وامها اختارت اغلى شيء من سيت الذهب.